دير قمر راسك، تيق في راسك، حيت الا كنتي مسكين راه كلشي غادي تكرفس عليك. الحياه ما كتعطيش الفرصه للمسكين، ما كتعطيش فرصه للظريف. الحياه صعيبه والناس ما كيحترموش واحد اللي ظريف، والناس ما كيحترموش واحد اللي مسكين. الناس كيحترموا واحد اللي قوي، واحد اللي قادر يفرض راسو، واحد اللي قادر انه يفرض احترامه. الا كنتي كضحك مع اللي كان، اولا الا كنتي كتعطي الوقت اللي كان، الناس غادي يديروك تحت الصباط، تكون على يقين. لان الحياه والناس كيحترموا الاقوياء، ما كيحترموش الناس اللي ظريفين.